أهلا بيكم. مفيش حد يقدر ينكر دور الشمس وأهميتها في وجود الحياة على الأرض، للدرجة اللي خلت بعض الحضارات القديمة تعبد الشمس في فترة من الفترات، بل كانت أحد الأسباب المهمة لتطور العلوم الأساسية زي علوم الفلك والتقويم والحساب. وبمرور الوقت وتطور العلم قدرنا نعرف حقائق أكتر عن الشمس، حقائق مذهلة بتدل على عظمة الخالق. هنتكلم النهاردة عن 12 حقيقة صادمة عن الشمس واللي كتير مننا ممكن ما يبقاش عارفها، فخليكم معانا. في كتير مننا ممكن يكون عارف إن الشمس بدأ تشكلها قبل 4.6 مليار سنة، لكن أغلبنا هيصدم لما يعرف إن أثناء ولادة الشمس لم تكن مشتعلة، بل كانت مجرد سحابة عملاقة دوارة من الغاز والغبار تسمى السديم الشمسي، أو ما يدعى نيبولا، واللي نشأت من انفجار نجم آخر في مجرتنا، مجرة درب التبانة. انهار السديم الشمسي تحت تأثير جاذبيته الخاصة، مما أدى إلى تدويره بشكل أسرع وتسطيحه في شكل قرص. في وسط القرص ده ركزت الجاذبية معظم الغاز والغبار الموجود في السديم الشمسي لتشكيل ما يعرف بالبروتوستار. وعلى مدى عشرات الملايين من السنين زادت درجة الحرارة والضغط للمادة داخل البروتوستار، إلى أن بدأ الانفجار والتفاعلات لتتكون الشمس في شكلها النهائي، نجم من النوع G2V من حوالي 4.5 مليار سنة في منطقة تعرف باسم ذراع أوريون أو ذراع الجبار داخل مجرة درب التبانة. تشكيل الشمس لم يستهلك كل سحابة السديم الشمسي، ولكن اللي اتبقى منها استمر في الدوران حول الشمس مكونا الكواكب والأجسام الأخرى. كتير مننا يعرف إن نتيجة كتلة الشمس الضخمة ومجال جاذبيتها الكبير بيدور حولها مجموعة من الكواكب، عددهم 8، أهمهم طبعا كوكب الأرض. لكنك هتصدم فعلا لما تعرف إن في مجموعة أخرى أصغر من الكواكب بتدور حول الشمس، بتدعى الكواكب الأقزام، عددهم 5 وأشهرهم كوكب بلوتو، بجانب عدد كبير جدا من الكويكبات والمذنبات والنيازك، عشان تكون الشمس وكل ما يدور حولها من أجسام ما يعرف بالمجموعة الشمسية أو النظام الشمسي. كلنا يعرف إن الشمس شديدة الضخامة، لكنك هتندهش فعلا لما تعرف إنه بالرغم من العدد الكبير من الكواكب والكويكبات والمذنبات والنيازك، إلا إن كتلة الشمس لوحدها بتمثل 99.8% من إجمالي كتلة المجموعة الشمسية بالكامل. وعشان تقدر تتخيل معايا ضخامة الشمس، فحجمها يقدر يستوعب حجم 1,300,000 كوكب زي حجم كوكب الأرض. أما بقى بالنسبة لكتلتها فهي بتساوي 333,000 ضعف كتلة كوكب الأرض. الجزء الأكثر سخونة في الشمس هو قلبها، واللي بتوصل درجة حرارته ل 15 مليون درجة مئوية، والحرارة الهائلة دي نتيجة للتفاعلات النووية اللي بتحصل في الشمس. لكنك هتستغرب فعلا لما تعرف إن الجزء التالي الأكثر سخونة في الشمس مش سطحها، لكن هو الهالة المحيطة بالشمس، وهي المنطقة الخارجية من غلافها الجوي، وبتوصل درجة حرارتها ل 3 ملايين درجة مئوية. أما بالنسبة لسطح الشمس فمتوسط درجة حرارته حوالي 5500 درجة مئوية. بسبب قوة جاذبية الشمس اللي بتجذب كتلتها للداخل، ده أدى إلى أن شكل الشمس يكون كرة مثالية الاستدارة. وعلى حسب رأي العلماء فتعتبر الشمس هي أكثر الكرات المثالية الاستدارة المعروفة حتى الآن في الطبيعة، وده لأن الفرق بين قطرها عند خط الاستواء وقطرها بين القطبين هو 10 كيلومتر فقط. وعشان نقرب الموضوع أكتر، لو حجم الشمس بقى في حجم كرة شاطئ فالفرق بين القطرين هيبقى أقل من عرض الشعرة. بعضنا ممكن يكون متخيل إن الشمس كرة صلبة من النار، والبعض الآخر ممكن يظن إن كتلتها سائلة زي الحمم البركانية، وفي ناس تانية بتقول على الشمس إنها غازية. لكنك هتتعجب فعلا لما تعرف إن العلم أثبت إنها كرة عملاقة من البلازما الحارة. واللي ما يعرفش فالبلازما هي الحالة الرابعة للمادة، فإذا كانت الحالات الثلاثة المشهورة هي الصلبة والسائلة والغازية، فالحالة الرابعة هي الحالة الغازية المتأينة نتيجة تعرض الغاز لطاقة عالية جدا، وبالتالي الغاز يصبح شديد الحرارة وموصل الكهرباء. أما بالنسبة للعناصر المكونة للشمس فهي بالأساس غاز الهيدروجين، وده بيمثل 71% من كتلتها، يلي غاز الهيليوم اللي بيمثل تقريبا 27%، ثالثا غاز الأكسجين اللي نسبته تقريبا 1%. أما بالنسبة لل1% المتبقي من الكتلة فده متوزع على مجموعة كبيرة من العناصر، منها الكربون والنيتروجين والسيليكون والحديد وغيرهم. كلنا بيعرف إن الشمس بتدور حول محورها، لكنك هتصدم لما تعرف إن خط استواء الشمس بيدور بسرعة أكبر بكتير من القطبين،
وبالتالي بيكمل خط الاستواء دورة واحدة حول محوره في خلال 25 يوم أرضي، بينما يستغرق القطبين حوالي 36 يوم لإكمال نفس الدورة. بتتولد طاقة هائلة داخل الشمس نتيجة نوع من التفاعلات النووية يسمى التفاعلات النووية الاندماجية، واللي بيحصل نتيجة اندماج 4 ذرات من الهيدروجين مع بعض لتكوين ذرة الهيليوم، واللي بتسبب انفجارات بينتج عنها طاقة هائلة هي مصدر الضوء والحرارة والإشعاعات المختلفة اللي بتوصلنا على كوكب الأرض. وعشان نقرب الصورة أكتر، تخيل إن الطاقة الناتجة عن انفجارات الوهج الشمسي بتعادل مئات الملايين من القنابل النووية الانشتارية، زي اللي ألقيت على اليابان في الحرب العالمية الثانية، أو بما يساوي طاقة أكبر ب10 مليون مرة من الانفجار البركاني. طاقة الوهج الشمسي هي جزء بسيط لو هنقارنه بإجمالي الطاقة اللي بتخرج من الشمس في خلال ثانية واحدة. تعتبر جاذبية الشمس أقوى من جاذبية الأرض بحوالي 28 ضعف. وللتوضيح، لو في شخص وزنه على الأرض 100 كيلوجرام وافترضنا إنه انتقل للشمس، فالحرارة الهائلة مش هتبقى مشكلته الوحيدة، هيبقى عنده كمان مشاكل في الحركة، ده لأنه هيشعر إن وزنه بقى 2800 كيلوجرام. كلنا عارفين إن الضوء هو أسرع شيء في الكون، واللي سرعته بتوصل في الفراغ ل 299800 كيلومتر في الثانية الواحدة، وبيقدر يقطع المسافة الضخمة ما بين الشمس والأرض واللي تقدر بحوالي 149.6 مليون كيلومتر في خلال 8 دقايق و20 ثانية. لكنك هتصدم فعلا لما تعرف إن حركة الضوء من لب الشمس حتى سطحها بتاخد وقت ما بين 10,000 سنة إلى مليون سنة، وده لأن حركة الضوء داخل الشمس معقدة جدا بسبب الكثافة العالية داخل الشمس، واللي بتتسبب بتصادم الفوتونات، وهي الوحدة المكونة للضوء، مع الأجسام الأخرى زي البروتونات والإلكترونات، واللي بتجبر الضوء إن ياخد مسار عشوائي تماما في طريقه إلى سطح الشمس في حركة تسمى الراندوم ووك، أو ما يدعى المشي العشوائي. متوسط سرعة دوران الشمس حول مركز مجرة درب التبانة حوالي 720 ألف كيلومتر في الساعة، وبتتم الشمس دورة كاملة حول المجرة في خلال 250 مليون سنة. أما بقى المسافة ما بين الشمس ومركز المجرة فبتقدر بحوالي 26 ألف سنة ضوئية. أكتر حقيقة صادمة عن الشمس هي نهايتها، وده لما تبدأ في استنفاد الهيدروجين الموجود داخلها واللي بتستخدمه كوقود زي ما قلنا قبل كده، وهيتبقى فقط الهيليوم. هيبدأ تمدد الشمس وتصبح عملاق أحمر، واللي هيؤدي في النهاية إنها تبتلع الكواكب اللي حواليها ومنهم كوكب الأرض، عشان تبدأ بعد كده مرحلة شيخوخة الشمس اللي هتفقد فيها طبقاتها الخارجية وهتتقلص طبقاتها الداخلية عشان تصبح بعد كده قزم أبيض، واللي بيتوقع أغلب العلماء إن ده هيتم في خلال الفترة من 5 إلى 7 مليار سنة